في ريحه ريحه فته ولحمه. لا لا لا، في ريحه فته ولحمه. لا انا متاكد ان في ريحه دي فته ولحمه. يا ترى الفته دي او الريحه دي جايه من البيت اللي جنبنا، ولا من البيت اللي ورانا، ولا من البيت اللي قصاد البيت اللي ورانا؟ لا، البيت اللي قصاد البيت اللي ورانا ده بيتنا. مين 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 مين؟ فين في الديكور بيقع؟ مين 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 ده؟ مين؟ ما خلاص يا عم، خلاص فتحت. فتحت في ايه؟ في ايه مالك؟ في ايه مالك؟ خبين خبين. قتلته ليه؟ قتلت مين؟ قتلته ليه؟ قتلت مين؟ ما انت مش بتقتل. قتلته. قتلت مين؟ امال ايه عايز ايه؟ ما هو اي حد بيجري يبقى بيتل. لا، امال ايه؟ مين ده اللي قتلته؟ انت مش عارف مين اللي مات؟ في احمد مات؟ مين اللي مات؟ هو حد مات؟ هو مين؟ ما اعرفش. انت قتلت مين؟ انا نفس البطل اللي بيجي على دماغك تقوله، نفس البطلها. انت قتلت مين؟ ما قتلتش حد. امال بتجري ليه؟ بجري عادي، بس بيدوروا عليا. مين دول؟ انا اقول لك. قول. اصل النهارده اكلت 6 كيلو لحمه وصينيه مكرونه بشاميل كبيره كده وحلة رز وطبق فته كبير. يا لئيم كانت الاضحيه كلها. اضحيه ايه يا لئيم؟ ده السوتس ده بتاع ده ايه ده؟ ده ايه اللي ده التلت بتاع اللي بيطلع لله ده اكلته؟ الف هنا غزي. الف هنا ايه اللي إيه بتاكل كل ده ليه؟ قلت اكلته وجريت. طب قول لي وديته فين؟ طب انا صدقتك اللي انت اكلته كل ده، وديته فين؟ يعني راح فين؟ الف هنا غزي. في ايه اللي راح فين؟ لا انا وجبها يا سيدي، بس خلي يعني اذا كان بتتكلم مجنون يبقى مستمع. لا مش عارف بتتقال ازاي، بس يعني فهمني لو اكلت كل ده راح فين؟ راح فين يا محمد الله؟ قلت لي يا اخي انا اكلته وبعدين خلصت الاكل وجريت بقى. ايوه بس عرفت يا لئيم. إيه؟ عرفتك انا كده بتهضم. بهضم ليه؟ ايوه بتاكل كل ده وتجري تهضم. بقى اجري اهضم ايه يا ابني؟ لا هو اللي بياكل ينزل يجري فيهضم. يا سلام. لا انا اكلته احسن الاكل ده بتاع محسن بيه وزناتي. ايه ده؟ اكلت محسن بيه وزناتي؟ اكلت محسن بيه وزناتي. ايه ده؟ اكلهم ده اكلهم. طب وانت ايه خلاك تاكل اكلهم؟ ما انا كنت جعان لقيته قدامي قمت واكله كله. طب مش هما كانوا قاعدين ما لحقوش يعني؟ لا ما لحقوش. انا ما كانوش موجودين. مش معلوماتي عنك. هما جم لقوا الاكل مش موجود، قالوا انا اللي كلته فجري وراي، فانا بجري خبيني. اخبيك ايه؟ ما انت كل طول عمرك تعمل مصيبه وتيجي انت عندي تقول لي خبيني. انت صاحبي خبيني. انت صاحبي شيلني بقى. صاحبي اشيلك ايه؟ ما اقدرش دلوقتي. خبيني. استخبى فين؟ استخبى فين؟ استخبى فين؟ استخبى فين؟ افتح يا غصي. ادخل ايه؟ انت كده في سكه كل واحد مدخل وخلاص. ادخل ايه؟ انت صدق انا عارفين انه موجود معاك. افتح يا غصي. مين؟ احنا عارفين ان هو موجود معاك هنا. هو مين؟ المجرم يا غزي. افتح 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 ما تفتحش ليه يا غزي؟ حضرتك هنا ولا فين؟ ما تفتحش ليه يا غزي؟ انا فتحت اهو يا بيه. فتحت. المفروض ابقى جنبك هنا. تعالى جنبي. لا والله فتحت كده. فتحت يا بيه خير. فينه؟ فينه؟ هو مين؟ فينه؟ هو مين؟ فينه؟ مين؟ المجرم فينه؟ مجرم مين؟ المجرم اللي دخل السخابة من شوية. ما حدش انا مش هسيبه. مش هسيبه غير لما اكل اخد الاكل اللي هو اكله بتاعي. مش هسيبه. مش هسيبه. لو في اخر الدنيا هجيبه. قل. ايوه يا بيه. قول. اقول ايه يا بيه؟ قول قول. ما تخبيش. ما تخافش ما تختشيش. قول قول. ما تخبيش. ما تخافش ما تختشيش. قول قول. ما تخبيش. الله شرفتنا والله. اتفضل. الله يخليك. متشكرين. محسن بيه. السلام عليكم. رايح فين؟ ايوه. ايوه يا بالونه. في ايه؟ الاكل بتاعنا وانت. ايه اللي في ايدك ده يا بالونه؟ انا قلت اجي بالعجله بتاعتي يا محسن بيه اسرع منك. العجله بتاعتي؟ مسكين. طب بدوروا على حاجه. انا مش فاهم. انا مش فاهم حاجه. المجرم اللي هنا فين؟ احنا عارفين هما. فتش لي الديكور كله حته حته. لا حته حته يا بالونه. لا لا الفوز الفوز هو جوه هنا اكيد. لا مش جوه هنا. اكيد جوه هنا. مش حد جوه. محسن بيه. لا اهدي. محسن بيه بسرعه. محسن بيه هو فين؟ ارجوك ما تخلوش يدور. لازم يدور. هو فين؟ لا انت رايح فين؟ رايح جوه. لا البيوت لها حرمه. اسكت. اهو. ايوه اهو يا محسن بيه. تعالى اهو. انت بتاكل الاكسسوار؟ ده سوداني. لا سوداني لقيته جوه. لقيته جوه. ده الاكسسوار اللي على فكره يا بني ادم. انت ايه؟ الغدا فين بتاعنا؟ متهم بسرقه الغدا بتاعنا. انا انت اللي اكلت الاكل بتاعنا. ده انا معلق زي ما سعدوي قال. سعدوي قال ايه؟ ايوه ده انا معلق. فين الاكل؟ معلش انا معرفش حاجه. خليها على خلاص نطلع كلنا على المخفر. لا استنى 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 استنى. انا اقول لك انا اكلت الاكل لسبب. اتفضل. ان غزه عازمنا النهارده على مين؟ غزه عازمنا. خلاص استنى بس. استنى لنا فسيخ. استنى بس. فسيخ ايه؟ ده فسيخ يا عم. فسيخ ايه انت؟ أيوة. استنى يا عم. خلاص انت عازمنا. يا عم اصبر بس. عازمنا غزه. عازمنا بس. استنى بس. عازمنا يا اخي. استنى استنى استنى. مين لا مين اللي عازمنا؟ انت اللي عازمنا. مين اللي قال لك الكلام الفارغ؟ انت انت قلت كده. يعني عازمنا. عازمنا في المصمط. انا بص على ايه؟ نطلع على المصمط اهو. على المصمط. ايه على المصمط؟ عازمنا. غزه عازمنا. غزه عازمنا.
رز عزمنا، رز عزمنا، رز عزمنا، ايه اللي عزمنا اهو، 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 مش عايز اهو، ايه اللي عزمنا اهو، اهو سيبوه بقى، سيبوه، تعالى تعالى عشان ناكل. على بسيم، على بسيم، ايوه احنا ما صدقنا خلصنا يا راجل، يا راجل انت هنا وانا هنا. اه يا راجل انا اصلا، طب بقول لك ايه، انت هنا وانا هنا، كل اللي حصلت بين عجلين وكل يوم يدخلوا على المذبح متخانقين، جزار يفكر ويعقدوها له المساهمين، يعدلوا الجزارين وحل المشكله اصلا عدوكم انتم يا مشاهدين في المصمت، في المصمت اهو، في المصمت. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، كل سنه وانتم طيبين، وثالث ايام عيد الاضحى المبارك، عاده الله علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات النهارده.